طبعا ملل فوق التحديد، ملل ملل. فراح اسوي شنو؟ احزروا فزروا وحزروا وفزروا. راح اسوي مدرسة. اي نعم نعم، مدرسة راح اسوي، او ما ادري شو اسوي، يعني ما ادري العنوان ما ثابت او الا. okay، انا هذا راح امسحه، طبعا انا مسحته من زمان، بس راح امسحه يمتى عمود لا اما تعرفون انه انا مسحته. okay، لا، شنو هاي؟ شنو؟ okay، وبس، bye bye. هسه راح okay، هنا، لا، هنا. وين وين وين؟ oh my god، انا فعلت هذا بنات، طلع انه انا فعلته مال، شوفوا، فعلته كله. بعدين اقول لكم شلون طريقة وشلون تمحون التفعيل. okay، انا اختاريت جهاز للتزيين. ما ادري، يمكن بالاثاث الجديد، اني انا يعني بالاثاث الجديد راح انه اسوي، لانه ما عندي اثاث، بس اثاثي القديم وهيجي. تمام بنات، وصلوني باسرع وقت من عندكم على مود نوصل ال1000، على مود نشحن بنات، نشحن يعني بنات، يعني مود نشحن وهيجي يصير. يعني ما ادري، بس ما راح اسوي، بس انتم ابطال. ويعني okay، شوف بنات، هذا السرير متت عليه، هذا السرير OMG OMG، حرفيا هذا مت عليه. هذا اكثر ميوته. شوفوا هاي، احط دبدوب. بعد ما اتحمل، بعد ما اتحمل المنظر. فتعالوا بنا. طبعا هسه راح شنو بنات؟ الله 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 الله، حلو، جميل جميل. هسه راح اروح هذا، احس هذا ما ادري، انا ما اخترع، يعني ما اعرف شو اسوي، فاني شي نقول اي لو لا، اي لو لا، ما اعرف يعني. تمام، هذا هم. هسه راح نجي للجدران، تشوفون هذا، انا هذا حلو كلش وايد. راح اسوي مدرسة احس. تمام، راح اسوي مدرسة. احس هذا حلو وهذا حلو وهذا راح اخليه كله هذا، بس الشاحنين القصر الفخم، يعني هم يعني يطلع عندهم. فانا هسه راح اسوي هنا مكتب المدير، او راح اسوي هنا صف، ما ادري، راح اسوي هنا صف او شغلة كراسي. بس توكا ليش ما مسوين ثلاثي الابعاد؟ يعني ما ادري اذا فهمتوا، بس راح اسوي كراسي. هسه راح اسوي هنا نفس هذا، بس ما اريده. راح اسوي هذا، احس حلو مرتب. راح اخلي يعني كم على الصف عشوائي بس يعني. okay، ما راح اسوي مكتب للمعلمة، احس بالعكس، ما ادري، احس هيجي احط حلو، مو حلو، هو اصلا مو على الحلاوة. هو هيجي يعني انزين. okay، راح احط هذني الباقيات المكان، شوفوا هذا. okay، راح احط هذا واحط هذا واحط هذا. اوه، شوف توخيري توخيري. هسه راح نجي مكتب المعلمة، او ما ادري، بس احس هذا كل واحد يجي واحد واحد واحد، بس لا، ما ادري. okay، راح اسوي مكتب المعلمة. مكتب المعلمة هو هذا، بس احسه over، يعني احسه over، فراح امسحه. okay، هذا مكتب المعلم. واصبروا بنات، والكرسي احس هذا حلو، ما ادري، بس احس يجنن يهبل. okay بنات، okay حطيته. okay، هسه انا هذا هسه هنا، هسه شنو؟ هسه هنا هذا المكان، اصبروا، حط شغل على هذا المكان، هذا كله، اصبروا، واخر واخر، هذا كله راح احط بيه اشياء يعني. تمام، هسه راح تروحون للمدرسة بأصلها وفصلها. يرضى يعلق، لازم يقول اني اذا ما علق ما اضعان شو اسمه توكا بوكا. علق بنات. هسه راح نروح، ما علينا بالاثاث، شوفوا الاثاث ما علينا بيه، احنا شو احنا ما علينا، بس يلا بينا. طبعا انا حابة نسوي قلم وتعبة بيه بنات، تعبة بيه انا القلم. راح هسه تروحون المدرسة اللي هي هاي، وتروحون للطابق الاول لانه هو الصف بي، هو يعني صف احنا نريد الاشياء اللي بيه هو بالصف، هو بالطابق الاول. الطابق الاول هو بي، تمام؟ يعني الطابق الاول، شوفوا معكم لوز انه اني مسوي قصص وهيجي. راح تاخذون هذا وتاخذون هذا، راح تاخذون هذا. ما جايبه صندوق، oh my god، ما جايبه صندوق، ما جايبه صندوق بنات. احاول القى اي صندوق عندي، ما جايبه والله. okay يا رب. اوه، عندي هذا، بس ما ادري اذا يكفي، يعني ما ادري. شوفوا، okay، هذا راح احط بيه هاي. بنات، okay، ارجع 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 لك. هذا راح احطه هنا. okay، هذني الكتب راح اخذهن، واخذ هذني من هذني المهمات راح اخذهن. شوفوا بنات، راح اخذهن كلهن. هذني راح اخذهن بنات، هذني راح اخذهن، هذني الكتب والدفاتر والاشياء كلها راح اخذهن. تمام، هسه راح نفتح هذا ونحطه، وهذا لا، مو هذا، هذا بنات هذا. okay صار الحمد لله. لا لا، نريد هذا، احنا نريد هذا، مهم كلش مهم. لا ما نقدر، يلا ما نقدر. عرفت عرفت عرفت. هسه راح ندور على صندوق. شوف، قلت لكم انا دائما احط صناديق بالشخصيات. يعني قبل، لا والله قبل التصوير ما حطيت ولا اي صندوق. فيعني هسه راح لمينا كل شي من الصف، يعني حرفيا صف فارغ. راح نلم هذا ونلم هذا. تمام، okay، لمينا من عندهن هذني. تروحون للطابق ال 3، انه الطابق 3. لا والله ما اريد، لا تروحون للطابق، شنو يا طابق؟ يا طابق بنات، ها تروحون للبيت اللي انا سويته بنات. طبعا الفكرة فكرتي، واحس ماكو اي YouTuber توكا بوكا او يعني كلهم مشاهير ما شاء الله عليهم ما مسوين هالفكرة، يعني صانعين مدرسة. انا فكرت، تمام. فتروحون للطابق الثاني هو الصف بنات. انا ما احس اني قاعدة. okay، بنات، حطوا like، اشتركوا بالقناة، وسووا تعليق حلو نفسكم. اللي ما سوى تعليق حلو يعني هو مو حلو ويلعب النفس. وع وع وع، صراحة وع، يعني وع بنات. هاي المعوقة. هسه شوفوا مقد يلا هسه هذا هذا مو يلا هسه تحطون هنا وتحطون هاي، بعدين حتى لا بنات تجيبون رف، تجيبون هذا، الحمد لله والشكر. بس اخر شوية هذا الرف، هذا اريد رف، واخذ هذا اريد رف، وتحطون بيه الاشياء اللي انا قلت لكم عليها. تجيبون هاي وتحطون هاي، تجيبون هيك هاي هنا، هاي هنا هيك، تجيبونها معكم ويا، تجيبون هذا هيك هنا هيك، يلا. وهاي هم قلت لكم هنروح للطابق الثالث، بس يلا عادي. لا بنات هاي هنا، لا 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 والله فكرة حلوة مالتي. okay هيك، لا بنات يسوون هيك ما حبيت. تجيبون هذا، okay، وتجيبون بعد الشغال ومدري شنو، تجيبون هاي حلوة، هاي هيجي تحطوها هنا. طيب بنات انه لازم شي حلو، لا لا لا، هاي هنا، هاي هنا، هاي هنا، يعني تحطون هاي هنا، هاي هنا، تجيبون هاي هنا هيجي، تجيبون هاي هيجي. تمام، هسه كملنا من هاي، كملنا هسه من هسه بنات، بعدين الاشياء ما توكا بوكا. هسه راح تجيبون هاي تحطون هنا، هسه هاي فارغة، فتروحون تجيبون اي شجرة. يعني هو اذا مكان كان فارغ فتجيبون شجر، يعني احسن لكم. عندكم هاي او عندكم هاي flower. راح اخذ هاي، احطها وين؟ احطها هنا. شوفوا، هذا مكان فارغ، هذا اخوف، هذا المكان فارغ، فما اريد احس اني احط شجرة او هيجي. فهسه راح نجيب صندوق نفس عملتنا، نجيب صندوقين، ما ادري ليش احس صندوقين يكفن. تروحون المكتب المديرة بأسرع وقت، تروحون مكتب المديرة. okay، تحطون هذا هنا. المهم عليكم عليكم، بعدين نوخرهن، اخرهن اول شي، بعدين نشوف بعدين. تروحون للمكتب المديرة. المكتب المديرة أحس بيه هواي أشياء. بنات، المكتب المديرة هو okay. راح اخذ طبعا هذا الفصل هو فصل واحد يعني من كل المدرسة، لأنه صح الجو. يعني أنا الطابق الأول ما مسويته يا بنات، الطابق الأول ما مسويته. oh my god، cute cute cute. بعدين راح اخذ اشياء، الاشياء full full راح اخذها بنات، والله اشياء full. هسه راح تاخذون هاي وتاخذ كل شيء. انا راح اخذ كل شيء، راح اخذ كل شيء، هذا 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 هذا، بعد يكفي. وتاخذون هذني بنات، هذني مهمات كلش. راح اخذ كم شغلة واحطهن. يعني احلى شي انه اكو اشياء يصير واحد ياخذها بتوكا بوكا. هاي احلى شي، احلى شي بنات والله. بس راح احط كل شي، هذني ملفات، وهروح هذني الملفات راح احطهم كل هنا بدفعة واحدة، احط هنا. هسه راح اخذ، okay، اخرو اخر هذا التسجيل. هسه راح اخذ هذا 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 وهذا، اخذ كل الاشجار حرفيا، وراح اخذ هذا هم، يعني هذا مكان اخذته راح، او لا لا، اصبر، راح اخذ، شو ما يكفي. عرفت عرفت، جبت صندوق ثاني. okay، حطيت هذا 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 وهذا، اللابتوب اهم شي، وهذا. okay، هذين كلهن راح ناخذهن، ملفات كلهن كلهن حرفيا راح اخذ اهم شي. وهسه راح ناخذ وين؟ Okay، تجيبون هذني. okay، اصبر بنات، كان هذني ماشي بالمطبخ، ناخذ شي منه. الحمد لله وشكر، ما عندي اي شي. تجيبون اي شخصية عندكم. Okay بنات، انا احب اشرح، اذا حكيت وايد او شرحت وايد، تمام، فعادي، لاني اموت على الشرح. وقع القلم بنات، وقع القلم، وقع القلم، وقع القلم بنات، لا، وقع القلم. يا بنات، وقع القلم. خلاص، بس ترى خلاص ما راح تنجح احس. Okay بنات، okay بنات، راح المدرسة بدون قلم، واذا بدون قلم، واذا بس يلا بينا. Okay بنات، okay، هسه اجيت لكم. انا كلش تعبت بنات والله، بس اجرب. لا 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 يا زمان. Okay عادي، يلا ماكو شي. هسه هاي كمية الاشجار، هذني اغراض المديرة بيو. هسه ناخذ هذا، هذني ملفات بنات. احس ليش ما اصفطهن؟ احلى والله بنات، هيك احلى، هيك بس، هيك وهيك، بس احس هيك ارتب. اوكو، احس هيك ارتب، يعني ما ادري، احس هيك ارتب بس هيك. Okay، هاي احط منها نص، تمام، وهاي هحط هنا، راح اعلقها، راح اعلق منا منا. تجيبون هاي، تجيبون هاي. لا، تجيبون هاي، لا لا بنات، اكو تجيبون هاي تحطوها هنا بنات، وتجيبون اللابتوب او تجيبون هاي تحطوها، تجيبون هاي هنا. اوه، وخروها، ما ادري، مو حلوة، تسوي فوضى بنات. okay، هسه هاي شنو؟ تجيبون هنا، هذا اللابتوب مهم جدا. تجيبون هاي، تجيبون تحطوها هاي، تحطوها هاي، هاي هنا، وهاي وي. كملنا غرفة المعلمة. هسه راح نروح غرفة المديرة، تمام. هسه راح نحط شوي من هنا اشجار، لانه احس هاي ال decoration ملل، تمام. فاني حيرة بين وين، حيرة وين، حيرة بين هاي وهاي. احس هاي احسن، ما ادري ليش احس wow. هسه نروح لمكتب المديرة، فتعالوا بينا نحسب مكتب المديرة. أول شي تجيبون، تروحون المطبخ. أريد طاولة يعني book، يعني كلش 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 كبيرة. أوف أوف، تروحون لهذا، هذا أحسن، أحسن، حلو مرتب. أصلا المدير ما تبين بي، بس عادي. تحطوها هنا بعدين راح نفرغ الأشياء كلها. فرغت الأشياء. هسه فرغنا الأشياء كلها، كلها، والله ردت أقول كلها، والله ردت أقول. هسه تجيبون هذا، أنا عندي هذا، تجيبون تحطون هنا، okay، أو تجيبون صور بنات، أو تجيبون هذا، ما أدري، أحسه حلو. أنا أريد أسوي قاعدة هنا بنات، أريد أجيب هاي، أو أجيب هاي هيك حلو. تجيبون هاي بعدين بنات، بنات هسه وين تجيبون؟ تروحون للملفات. الملفات أهم شي، هاي مديرة، فيعني كم ملفات كلش هواية. okay، هاي ملف، صوروا بنات، هاي أخر بنات، هاي ملف، حطوا هاي هنا. راح أجيب ملفات من المعلمة، مو اللي المعلمة عندها ملفات هواية. okay، راح أجيب هذا ملف، وأجيب هنا ملفات كلش كلش هواية راح أجيب. okay، حطيت هذني. okay، احنا نسميهم بالعراق ملفات، انتم شنو تسموهن بدولتكم؟ قولوا بالتعليقات. احس هيك، احس هيك ارتب بنات، ارتب، احس ما ادري، احس هيك ارتب. اكتبوا بالتعليقات، اعطوني رايكم. تحطون هاي هنا، هيك هنا، هاي تحطوها هيك هنا، تجيبون هذا هنا تحطوها، بعدين الكتب تحطوها هنا، هاي هنا هيك. okay، هاي هاي وهاي تحطوها هاي هنا، او بالعكس ما ادري، احس هاي هنا تحطوها، اي عافية. وتحطون، اريد بعد رف، تجيبون هذا بنات، كل هذا التحديث جديد قاعد استخدمه اني. okay بنات، وين هذا؟ تجيبون هذا، تجيبون هذه الملفات كلهن تحطوه هنا، بعدين تجيبون هذا بنات، تجيبون هذا تحطوه هنا، هذا هم، هذا هنا حبيبتي. okay، تجيبون هذا هنا تحطوه، تجيبون هاي هنا، هاي تحطوه هنا، هاي وين؟ مالت هنا، حطها هنا، اصلا ما تبين، انا احط خليتها كلش حلوة. اريد اجيب طاولة صغيرونة، هاي طاولة صغيرونة، اي والله بنات هاي طاولة صغيرونة، او الاكو اصغر من كبير شلون؟ هاي لا ما اريد، حلوة هاي، اصبر اصبر. okay، احس هاي احلى، اصبر بنات، وين؟ احس هاي احلى هيجي، ما ادري، بس احس هاي احلى. اصبروا هيجي. okay تمام، تجيبون وين؟ تجيبون بنات هاي تحطوها هنا، تحطوها هنا، هاي هنا تحطونه، يعني كلها. يعني كأنهن بالزبالة اللي ما نحتاجهن، يعني تحطوهن، أحس حلوة. تمام، هسه هاتوها هنا، هاي هنا. هسه كملنا نكتب. المديرة ومكتب المديرة. حيل حيل عجبني، فروح ال part 2. bye bye.